السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في قناتكم أمام مربي الطيور على هذا الفيديو الجديد. كما لاحظتم في العنوان، يعني تجهيز الطيور للتزاوج أو لموسم تزاوج آخر إن شاء الله وبإذن الله القدير. في هذا الفيديو إن شاء الله سأريكم كيف يعني تجهز طيورك، يعني كيفاش تجهزها للتزاوج بعد تنتج منها الفراخ إن شاء الله وتبيع الفراخ وتخليهم. المهم كيفاش تنتج الفراخ نتاعك. آه أنا شخصيا الآن يعني درت كل ذكر وكل أنثى في قفصها للتزاوج، يعني كيما هذا الذكر كيما راكم تشوفوا فيه. راني درته في قفص تاع التزاوج. بعدها كي نبغي إخوان نزاوج، ما عليا فقط ندخل الأنثى المناسبة لهذا الذكر، ندخل على هذا الذكر ونحط له مواد تحشيش وشوية كالسيوم، وها هو إخوان زوج. يعني كاين ذكر وانثى والعش، وان شاء الله يبيضوا لي وان شاء الله كذلك يفرخوا لي الى اخره. المهم لازم تدير كل ذكر في القفص تاعه ولا كل انثى في القفص تاعها للتزاوج، هكا اخوان. باه يعني تجهزهم مليح، وباه يولوا اخوان يحتادوا على العش تاعهم الجديد اللي راه كاين في القفص، وباه يحتادوا على القفص الجديد تاعهم. وكذلك من الافضل لازم تدعمهم بالكالسيوم وتدعمهم بالفيتامينات الطبيعيه. اخوان ما تشروش اي فيتامين من عند محلات الطيور، يعني ما تحصلش اخوان كامل شفيه. وكذلك نحذركم من هذاك فيرتيفيت اللي يقول لك فيرتيفيت تجهزوا منه. يعني انا شخصيا استعملته وما كان حتى نتيجه. الحمد لله استعملت الجزر بالبيض المسلوق، واستعملت بعض يعني الاعشاب من الطبيعه. الحمد لله صبت يعني نتيجه افضل وافضل، راح ندير لكم عليها فيديو ان شاء الله وفي القريب العاجل. المهم كما راكم تشوفوني داير كل ذكر في قفص تاعه ولا كل انثى في القفص تاعها. ها هي كاين انثى راني دايرها في القفص تاعها المناسب مع العش تاعها. لازم تعطوهم العش اخوان هكا با يوالفوه وبا يحتاجوا على هذاك العش تاعهم جديد. كاين اللي ما يعطيهمش العش في الضربه الاولى، حتى من بعد كي يدخل الذكر يعطي الانثى تاع العش، وهكا اخوان يطولوا لها شويه باه يبنوا العش. لكن ماشي حاجه كيف كيف، الا عطيتهم في حتى التزاوج معليش. ولكن من الافضل لازم تعطي كي الذكر يكون وحده ولا الانثى تكون وحده. وكذلك اخوان راه عندي زوج تاع كناري الحمد لله، يعني هذا كان عندي من اللي عنده 4 اشهر، يعني جبت ذكر وانثى لديهم 4 اشهر والحمد لله كبرتهم عندي وجهزوا الاخوان عندي. نعم جهزتهم عندي. الأنثى الآن راهي جاهزة، كندير لها تغريد الكناري في الهاتف النقال، يعني تقعد تتموضع للتلقيح. وكذلك الذكر يغرد يعني بصوت عالي جدا جدا الحمد لله، وهذا بفضل الله. وكما قلت للاخوان لازم تدعمهم بالفيتامينات. الفيتامينات هي اساس تربيه الطيور. كما اخوان كما تنظفش عليهم وكما تعطيهمش يعني الفيتامينات الشابه، هاك اخوان ما راح تتقدم الوالو في تربية الطيور، جميع أنواع الطيور إخوان. من الأعزاء راح تبدو معايا التزاوج إن شاء الله وبفضل الله تعالى. يعني راح تبدو معايا التزاوج أنا شخصيا. كي راح ندخل الذكور على الإناث ولا الإناث على الذكور، راح ندير لكم فيديو نقول لكم باللي دخلوا الإناث تاعكم على الذكور باه تزاوجوا، يعني راح نكونوا كيف كيف في الإنتاج إن شاء الله وبإذن الله القدير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.